يا عويد البان، يا من سميت باسم الشجر فشبهك اللسان بالظل والغصن، لأن فيك من اللين والالتفاف ما في الورق الأخضر حين تداعبه الريح. يا من كلما مررت مالت الأعناق نحوك كما تميل سيقان الباني في المهب، واستيقظت في القلب رعشة لا تدرك كنهها بين خوف ورجاء، بين النظر والحياء. رفقا بي يا من يكتمل بك الدلال ويشتد فيك سلطان الجمال، لا تجعل مني ضحية لهواك، فإن العاشق حين يؤخذ بسحر مثلك لا يعود يملك من أمره شيئا. لقد علمتني أن الجمال ليس شكلا بل هيئة تقيم في الروح، هو الطريقة التي يتحرك بها الكتف والنغمة التي تهتز في آخر الضحكة، ونور العين حين تتبدل نظرتها من سكون إلى اللهفة. من لي سواك يا زينة الوجود؟ من يملأ هذا الفراغ في صدري إن غبت؟ لقد غدوت ميزان الجمال عندي، فما عدت أرى أحدا سواك، وما عدت أرغب في أحد غيرك. معك هجرت كل الخوض، وأطفأت وأطفأت شهوات العين في مرآة الآخرين. لم يعد في قلبي متسع لاسم آخر، فلك فيه المقام وحدك لا يزاحمك فيه أحد. أنت شمسي التي لا يدركها الغروب، وضوءك الذي يسكن في وجهي لو انطفأ العالم من حولي، وأنت ظلي الذي لا يفارقني مهما افترق الجسد عن الموضع. أنت الازدواج العجيب بين الحرارة والسكينة، بين الإشراق والستر. فيك ما يذيبني وما يؤنسني وما يقلقني وما يطمئنني. عيناك، من عينيك ليستا مجرد مقلتين بل فضاءان من أسرار، فيهما اتساع الصحراء وقت الظهيرة، ورهبة الغزال حين طارده الصائد، وفيها نعومة الرؤية الأولى بعد طول العمى. نظرت فيها مرة فنسيت صوتي، ومرة أخرى فنسيت الزمان. أما خداك فوردتان تتفتحان كل صباح بلا موسم، وكأن الدم تحت بشرتك نهر صغير يجري في لحن هادئ من الحياة. أنفك مستقيم لكنه لا يقطع بل يحد النظر ويضبطه. شفاهك حمراء كحبات الرمان حين تنشق، فيها وعد باللذة وشيء من الخطر. وجيدك الطويل عمود من الضوء يشد الانتباه من الأرض إلى الأعلى، وشعرك المنسدل فوق الكتفين يشبه الغروب إذا انسدل على الجبل. فيه لون الليل حين يولد، ورائحة المطر قبل أن يسقط. يا أعجوبة الحسن، لا تخلي في القلب فراغك، فقد صار بك عامرة. إني في حبك كمن ارتقى سلما من نار، فلا هو قادر على الصعود أكثر ولا على الهبوط. إن الهوى حين يشتد لا يترك للإنسان خيارا، إنه أشبه بمرض نبيل يضعف الجسد لكنه يوقظ الحواس، ويربك المنطقة لكنه ينير الخيال. أنظر إليك كما ينظر البحار إلى البحر، لا يريد النجاة منه بل الغرق فيه. فالعشق يا عويد الباني ليس رغبة في الامتلاك بل رغبة في الفناء الجميل، أن يصير الواحد آخر، وأن يصبح الصمت كلاما والنظر اعترافا. لقد صار حبي لك عادة قلبي لا فعل إرادتي.
أعيشه كما يعيش الطائر تحت الريح، يخافها ويحتاجها معه. وأكتب عنك كما يكتب الرسام عن لون لم يجده بعد، لكنه يحس وجوده في أطراف أصابعه. أترى كم غيرتني؟ كنت أرى الجمال في التناسق، فصرت أراه في الاضطراب. كنت أظن أن الحسن يقاس بالعين، وصرت أعلم أنه يقاس بالرجفة التي يحدثها في الأعماق. الجمال يا خلي ليس أن تكون كاملا، بل أن تكون ناقصا بطريقة تغري بالكمال. ها أنا أراك بعين أرهقها الهوى، وأتأملك بعقل لم يعد يملك أمره. في كل مرة أكتب عنك أكتشف أن اللغة تضيق بك، وأن الكلام مهما طال يبقى ظلا لوجهك، ونسخة باهتة من حضورك. لقد ارتقيت في حبك مرتقى الشعر، فصرت أزن مشاعري كما توزن الأبيات في بحر طويل. صرت أقيس اللذة بالوزن والذكرى بالقافية، وكلما هممت بالسكون عاد الحنين ينشد من تلقاء نفسه. يا عويد البان، يا غصنا لا يهدأ، ويا نسمة لا تمسك، إنك لست إنسانا في عيني، بل مظهرا من مظاهر الطبيعة، وقد تجسدت في هيئة بشرية. أنت كالسحاب حين يتكون، يظل متغيرا لكنه لا يخطئ الجهة. أنت الجمال في حالته الأولى، قبل أن يقاس بالمعايير أو يحصر في الصور. ولهذا أحببتك، لأنك لا تشبه أحدا، ولا تشبه نفسك في كل مرة، لأنك كل يوم مخلوق جديد، يولد من ضوء ويمشي على هواء، ويترك خلفه أثرا لا يمحى.